ليلة زواجي توفى شيخي. تخيلوا البنات شنو معنى انك تكوني عروسة جديدة يلا جي لدار حماتك. درنا العرس كيما قلنا شيخي مسكين كان زاد عليه الحال، تزير عليه قلبه، كان عنده مشكلة في القلب. ملي كمل العرس وجينا للدار مسكين توفى. ما دوزت ليلة العرس مقادة، ما دوزت سبوع العرس مقاد، حتى حاجة ما دازت عندي هي ديك. كما أي عروسة كتبغي تفرح بنهارها، كتبغي تدوز نهارها الأول مع راجلها يكون زوين، والو حتى شي حاجة من داكشي ما شفتها. دغيا تقلبات الدنيا كاملة، كل شي تبدل. كان العرس الناس بالماكياج بالتكاش فرحانين. هذاك النهار ديال العرس راه شحال وانا نجمع عليه داك العرس. انا خدامه شافت شين في واحد الشركه ديال الخياطه، شحال من عام وانا كنجمع باش جمعت هذوك الريالات باش نقدر ندير عرس. كان عزيز عليا العرس وعز عليا الفرح، كنت باغا نفرح براسي وندير لي عرس يبقاو كيتفكروا بنات العائله كاملين. شحال وانا نخيط، خيط البيسات والتكيشات اللي غنلبس، خساريت النكافه، كلشي داكشي درتو وانا فرحانه. بالاخر ضاع عليا كلشي ضرب ليا في الصفر. حتى حاجه ما استمتعت بها، حتى حاجه ما حسيت بها هي هذيك، حتى حاجه ما كانت هي هذيك. حتى الخدمه راني واخده غير سمانه من الخدمه، ما نقدرش نزيد اكثر واخا ما عرفتش كيفاش تكون الظروف، حيت انا اللي مسؤوله على لاشين، ما كاينش اللي يعوضني. الا جابوا شي بنت اخرى بلاصتي صافي مشات لي بلاصتي في الخدمه. شيخ الله يرحمه كان عنده بقاله، يعني كان عنده حانوت، مول حانوت كان حالو في نص الدرب اللي ساكنين فيه. دابا ملي مات خاص شكون غادي يسير هذاك الحانوت، حيت غير كارينو وباقي عامر بالسلعه. فكرنا اشنو غادي نديرو، قلنا خاصنا شي ولد ولا شي واحد اللي نجيبوه يسير هذاك المحل، حيت ما كاينش حل اخر، لان هذاك الحانوت هو اللي كتعيش منه العائله. حيت واخا راجلي خدام راه الخدمه ديالو ماشي شي حاجه، والخدمه ديالي حتى انا يلاه يلاه يلا مع فلوس ترانسبور طوبيس غدا ماجيا فلوس الغدا يلا نقضوا على الوقت. هذوك الفلوس اللي درت بهم العرس راه جمعتهم على مدى سنين. كنت باغا نفرح براسي مع ما عنديش امي، كاين خالاتي اللي حضروا معايا العرس، صحاباتي، عمتي، ما عنديش امي. داكشي علاش كنت باغا نفرح، كنت باغا نحس براسي راه فرحت انا، ونحس براسي راني تزوجت. خسرت فليساتي، وليت كنندم فراسي، وليت كنقول كون غير خصني دوك الفلوس لدوير الزمان. العرس ها هو داز، ليلة ديال العرس تخسروا فيها 3 مليون تقريبا، مشات هكاك هباء منثورا. حتى الفرحة ديال ورا العرس ما حسيتش بها. ورجعت الخدمة تاني، كنمشي بكري ركب، نضل نهار كامل في الخدمة تمارة والوقفة، كان رجلي رجليا كيزدحوا عليا. وكنت مراجعة في الليل كنشد الدخام حيت الطوبيس كيكون عامر. انا دابا نيت راجعة في الدخام، وكنفكر عقلي كيديني من هنا ويجيبني لهنا ويديني من هنا ويجيبني من هنا. كنشوف راه راجلي هو اللي ولا مسؤول دابا على عائلته وعلى دارهم. ملي مات شيخي راه هو المسؤول، راه كاين مو كاين خوتو الصغار، حنا كاملين عايشين في هذيك البارطمان، عايشين فيها. كنا قلنا غنتعاون انا وياه وباه الله يرحمه ونقدروا نتعاونوا. ومسكين كان قال لينا انتم دابا معايا حاولوا تجمعوا راسكم شويه باش تقدروا تجمعوا شي حاجه وتدفعوا في واحد المحل ديالكم، السكنه ديالكم، ديروا قبر الحياه. ساعه هو مات مسكين، وخلنا حنا اللي بقينا واحدين دابا، ما حيتنا نفوسنا ولحياتنا ولداكشي اللي كنا كنحلموا به، ما حيتنا العائلته اللي خصنا نصرفوا عليهم وولينا مسؤولين عليهم. صافي، يعني ديك الحياه اللي كنت كنتمنى، ديك الحياه السعيده، كلها ضربات في الزيرو. كنت كنتسنى انا تزوجت به، نتعاون انا وياه، انا خدامه وهو خدام، واخا الصالير قليل قلنا غنجمعوا شويه باه غيعاوننا في المصروف وما غنخلصوش الكرا وغنتعاونوا. صدق ها هو باه مات، المحل خاص لي قابل ولا بغى يبقى خدام، خاصنا نخلصوا الكرا ديال الدار، خصنا المعيشه ديال الدار، خصنا هادوك الدراري الصغار، خصنا المصاريف ديالهم حتى هما. كلشي تقلب، كلشي تبدل. يعني هذاك الشيء اللي كنت كنفكر فيه ما بقاش كما هو، دابا خصنا نفكروا في حوايج جداد.
راجلي الخدمه ديالو راه ما كيفوتش فيها 3000 درهم، الصالير ديالو ماشي كتير، هاد الوقت دابا كلشي غالي، ما بقيت عارف ما ندير، خفنا نجيبو شي حد يقابل المحل ياكل الغله ديالو. واش هاد الوقت نثقو في شي حد اللي نجيبوه نثقو فيه؟ راجلي حتى هو حير حير، ما عارفين الطريق يشد، ولي زاد كمل ليا ولي ضرني في خاطري ومرضني واحد الكلمه سمعتها لي تلعزو غادة وسط العزاية وسط طوابل العزاية، حتى كنسمع هاد الكلمة سمعت شي وحدة قالت ما عرفتها شكون، ويني الكلمة سمعتها قالت العروسة منحوسة، واك واك ليلة العزو هاد الشي، ليلة العشاء ديال الميت، ليلة العشاء ديال الميت محشموش، شي وحدة في العيالات قالت هاد الكلمة وسمعتها تلفت للطبلها اللي فيها، ما عرفت شكون فيهم اللي قالتها، هادوك الجيران ديال الدرب شي وحده فيهم نطقت هاد الكلمه كما قالت هي، شحال من واحد كيفكر فيها هاد الكلمه، راه قالت شحال من وحده قالتها، عروسه منحوسه، واش انا بيديا قتلتو؟ راه الاجال، واش انا اللي قتلتو باش يقولوا عليا منحوسه؟ منحوسه حيت مات في ليله عرسي، راه انا اكثر وحده تعذبات ملي مات، كان راجل مزيان، كان راجل كيعرف الله، كيعرف يتعامل مع الناس، كان متدين، كان مؤمن، كان ملتزم، كان بغى يعاوننا، بغى يوقف معانا، مسكين ملي مات راه مات معاه شحال من حاجه، ايوا بغيت شي حد اللي يتقاسم معايا الحمل، اتعال قيت راسي تزادني حمل على حمل، تزادني هم على هم، كسيتي ما وغابو حنين، قلت غنتزوج وندير عائلتي ونفرحو غيعاونوني ومساكن، قالوا لي غنتعاونو معاكم ونوقفو معاكم تنوقفوكم على رجليكم، احنا لقينا راسنا غرسنا في التراب، داكشي اللي كانوا باغيين يديروه لينا ما كملش. ايوا داز هاد الايام، داز صعيبة، داز ثقيلة، تالفين وحايرين، وداك المحل باقي مسدود لدابا. ايوا وجات ايامات الحجر الصحي، عرفتوا شناهي ايامات الحجر الصحي؟ جات وتحبسات الخدمه، وقفونا من الخدمه، لقيت راسي بلا خدمه صافي، حتى داك الصالير وديك الخدمه اللي كنت كندخل منها فلوس حتى هي جلست منها، جلست صافي كلشي جلس معايا، راجلي مسكين حتى هو جلس، لقينا راسنا بلا والو، والله كريم حتى ريال ما جا معينو، الفلوس اللي كانوا مشاو في العرس مشاو في ليلة العزو، قلا راسنا والو، اشنو لقينا قدامنا؟ المحل ديال البقالة ديال حماية ديال شيخي الله يرحمه، ومرة أخرى مسكين شيخي واخا توفى هو المحل ديالو غادي ينفعنا، هو اللي كان قدامنا كان عنده الكليان ديالو، حليناه في الصباح، حليتو أنا وراجلي قلنا بسم الله وبدينا وحليناه، وجاب الله التيسير، جاو الكليان كيسولو ورجعوا الناس ديال الدرب كيتقداو، ولقينا راسنا هانتو داز عنا هادشي كامل، وجلسنا من الخدمه، انا بكيت ملي وقفونا من الخدمه، بكيت بكيت بكيت، حيت كنشوف راسنا واحلين في المسؤوليه، واحلين في الزمان، وكنشوف ما بقاش عندنا منين نجيبو الفلوس، كنشوف راه ما كاينش عندنا واحد المدخول، كنا نسينا داك المحل، نسيناه حتى فكرنا فيه، حليناه والحمد لله، ها هو الرزق ديال النهار كيجي كامل مكمول، قدرنا شحال من حاجه ندخلوها منه، شحال من حاجه نديروها، وعاود ثاني لقينا مسكين هاد الشيخي هذا راه وقف معنا واخا ميت، راه توفى ولكن راه باقي مسكين في جنبنا، باقي بحال باقي حي معنا، كيعاوننا في الحلول، واخا راه ربي اللي كيدير الحلول، ربي اللي كيعاون، وربي اللي كييسر، ربي ما سد علينا هذوك البيبان، حتى حلينا واحد الباب اللي فيه مصدر ديال الرزق ديالنا، ربما هادوك اللي تامه مساكن اللي في الدار وديك المراه الارمله اللي خلاها، هذا هو الرزق ديالهم جابهم ليهم الله، مبغاش يضيعهم، وحنا عارفنا راه نيتنا مزيانه، واخا قالوا عليا منحوسه الحمد لله وربي يسر في الرزق، راه حتى انا وليت تخلعت ملي قالوا لي غتحبسوا الخدمه، وليت نقول ناري راه واقيلا راني منحوسه بصح، وليت نقول واش انا بصح عروسه منحوسه، شوفوا باقي الله تزوج شنو وقع ليا، اش غندير ملي غطول بيا الايام وكي غندير واش غيكون بيا، ايوا الحمد لله حنا كنتسناو نتناو المصير ديالنا، وكنتسناو نشوفوا واش غادي يوقع، واش غيطرى بينا في هاد الايامات اللي جايه، الله يصاوب لينا وللجميع ان شاء الله.